حميدة كي نكملو اغسل الطاروشات. OK معلم، شفت ال plâtrier هذا كيفاش دار الحيط؟ ما دوزالوش كاع، بصبعك تثقبو زعما باش يسلك ويروح. شفت كيفاه؟ دوك يجي المقاول نبيعوه. خلي انا نبيعلو. تعيش، خلي انا نبيعلو. قلت لك انا اللي نبيعلو، sinon دوك نحاوزك. اسكت اسكت، هاو جا، اسكت. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا المقاول، حبيت نبيع ال plâtrier. ايه، حبينا نبيعوه، واش كاين؟ نهضرو. ما فيناش مليح، الحيوط تمسهم يتفتوا. هيا déjà قلت له مالا ولينا في التبياع ضارك تشوف. استر ما استر الله، هو ثان faïence لصقوه غير هكاك، تعطس يطيح. اودي يسلكو برك، خلونا نكملوا ال projet ونروحو.